السلام عليكم. بسم الله الرحمن الرحيم. نزولا عند طلب واحد الصديقة ديالي وبزاف د الناس اللي عزيز عليهم الهريسة، حتى انا بدوري بغيت نشارك معكم الطريقة باش كنوجدها وكنصوبها على يدي وكنكون مرتاحة انني كناكل شي حاجة اللي طبيعية وصحية. كما كتشوفوا هذه هي الهريسة، شوفوا كي معسلة وطرية مازال يلاه صعوبات، يمكن لك تحتفظ بها بكل اطمئنان. والطريقة ديالي هي سهلة وبسيطة. خديت هنايا الفلفل الحار، هنايا عندي كيلو الفلفل الحار، وخديت معاه نص كيلو ديال الفلفلة الحمراء، حيت غنطحنو بالزريعة ديالو، وباش نقص شوية من داك الحدة ديال الحرور رافقتو بديك شوية ديال الفلفلة حمراء كما كتشوفوا باش ما يجيش حر بزاف. وهنا كناخد بكل بساطة واحد الكسكاس، وكنكون غاسله الفلفله مزيان، هذه راه بايته مغسوله ومنشفاها مزيان، وكنديرها في الكسكاس تفور، ماشي شي مده كبيره، يعني هي كترخى شويه صافي كنطفي عليها تقريبا كتبدا تتفور واحد ربع ساعه ولا ثلث ساعه، صافي كافيه باش كتاخد حقها من الطياب. يعني بحال هي كتنزل شويه بديك الصهد ديال البخار وصافي. هنا كنرافقها بواحد شويه ديال الثومه، حسب الرغبه، كاين اللي كيدير بزاف الثومه، انايا درت تقريبا واحد 5 الفصوص كبار ولا 6 صافي. وبكل بساطه كما كيبان لكم هنايا هي نزلاتي شويه والثومه حتى هي طابت. اللي بغى يزيد مازال شويه ديال الثومه هكا طريه يزيدها، واللي بغى يكتفي بهذه اللي درت صافي كافيه. صافي كناخد ديك الفليفله كنحيد لها الرويصات ديالها وكنقطعها ونديرها في الخلاط الكهربائي باش كتطحن وتولي ذات ملمس ناعم، كتولي بحال اون صوص صلصه ديال الفلفل الحار. صافي هنايا كنحاولوا نديرو ليغون الاحسن، او لا ما بغيتيش ديري ليغون طلي يديك بواحد شويه الزيت باش ما تاثرش لك على اللحم ديال يدك. هكذا بهذه الطريقه كنكمل الكميه كامله وصافي. هنايا كنقطعها ونديرها في الخلاط وكنرافقها بالعناصر الاخرى اللي غادي نشوف معكم كالتالي. صافي هنايا الفلفل ديالنا هو وجد، عندنا الحامض اللي وجدت معكم ها هو كنستعملو، مازال عندي فيما كتخوي القرعه كنزيد منها من الصغيره، كنحيدو له داك العظيمات ديالو، كناخدو غير الوسط، كناخد غير الوسط وانا كنقطعو وانا كنحيد دوك ديك الغشيوات ديالو اللي قاصحين بطبيعه الحال ما نحتاجوهمش، هذوك ما عندهم حتى شي اهميه، كناخدو غير اللب ديال داك الحامض. صافي بهذه الطريقه كنكمل ديك الحامضه كامله الوسط ديالها او اللب ديالها، وكنضيفو حتى هو لهداك الفلفل باش كيعطينا بنه وكيحافظ عليه باش ما بحال اللي كديري الخل مثلا كيحافظ على الحاجه. هذا الدور ديال الحامض كنزيدها واحد نص كاس الحامض الطري مع داك اللب ديال الحامض كافي، وواحد نص كاس زيت العود هنا، والملحه كندير 2 معالق كبار. وهنا كيكون الكمون اختياري، تقدري ديريه تقدري ما ديريهش. وهكذا كنطحن هاد العناصر كامله ودائما كنرد البال من داك الحرور، نمشي نقص على حسب اللي عنده الدراري صغار يرد البال، من الاحسن يدير هاد الشغل بعيد على الدراري. صافي كنديرو هكا داك الكميه ديال الملح اللي 2 معالق، وكنزيدو داك الحامض بالتدريج حتى تنكملو الكميه كامله اللي عندنا بالطحن. صافي كيتميكسا كامل شويه انا زدت شي شويه ديال
ديال الكمون، ما زدتش بزاف على حسب. كاين شي وصفات اللي ما تحتاجيش فيها الكمون وكتحتاجي فيها الهريسه، اذا تنديروه شويه وصافي. هنا كناخذ ديك الكميه اللي حصلت عليها وكندوزها في المقلاة واحد 3 ساعات حتى تتعقد، على حسب. بغيتيها خفيفه كتخليها، بغيتيها تجي عاقده اكثر من هكا راه كتزيديها الطياب حتى تيتبخر داك الماء اللي فيها. وبهذه الطريقه كتكوني حصلتي على الهريسه او الشطه اللي عارفه شنو فيها. ما فيها مواد حافظه، ما فيها صباغه، ما فيها مواد اللي غادي تضرك صحتك. وتاخدي الكميه اصلا ما خصناش نكثروا من الحر بزاف، غير الشهيوات اللي ما تيخطاوناش كنحتاجو فيهم الهريسه. وها هي الهريسه ديالنا وجدات. وهنا طريقه الاحتفاظ كتختلف على حسب الحاجه. انا كنفضل نجمد واحد الكميه ونحتفظ بواحد الكميه اللي بقات. هنا كنديروهم في هاد ليمون ديال الثلج. كما كندير الطماطم كندير الهريسه، كنديرهم بحال هكا حتى تيجمدوا، وكنحتفظ بهم في المجمد حتى تياخذوا الشكل ديال المربعات. ومن بعد بغيت نخليهم في هذه، انا اصلا عندي كتغطى هذه. الا ما كانتش كتغطى ممكن ديري لها سلوفان ولا ديري شي بلاستيكه تتجمد وتعيدها. انا كنخليها هكا، الا احتاجيتهم كنخويهم، ما احتاجيتهمش يبقاو هكا في الفريغو. بغيتي الطوبه كتجبديها، بغيتي نص، على حسب الحاجه ديالك اصلا تيتقسموا دغيا. وهذه هي الطريقه ديالي بالاحتفاظ بلا صوص وبلا صوص ديال البيتزا وكلشي، وديال الطماطم وكذلك الهريسه. غير كتعقلي على ديك السوبيرات فين كديريهم، من الاحسن تكتبي عليهم باش ما تمشيش ديري، حيت المطيشه كتجي بحال لاصوص متشابهين بحال هاد الهريسه في اللون ديالها. وهكذا كنكونوا وفرنا كميه كبيره ديال الهريسه، وكتكوني متاكده انك صوبتي شي حاجه رائعه على يدك وعارفه اشنو فيها. وهكذا يمكن لك تحتفظي بها في قريعات اللي تيكونوا معقمين هكذا. الا بغيتي ديري قريعات صغار، كاين شي قراعي اللي كيداروا في الفريغو. هنا عقمت شويه داك الراس الفم ديال القرعه، حيت هو اللي كيكونوا فيه كيبداو فيه لي بكتيري الا ما كانش معقم. وكندير عليها واحد شويه الزيت باش ما تنشفش. وهذه اللي غنستعملها الاولى. عاد غنبدا بهذيك اللي في الثلج والثلاقه، عقمتها وزير عليها مزيان وحطيها اما في الثلاجه اما في شي مكان ما غتخافي عليها ما والو، ما غتخسرش. وهانتوما تشوفوا الكميه اللي حصلت عليها ديال الهريسه. وهنايا فاش كتجمد كنديرها في واحد السوبيره وكنستعملها عند الحاجه. وتيبقى الهدف اننا نقصوا علينا التحضيرات اللي غتدهينا في سيدنا رمضان. الله يدخلوا علينا وعليكم بالصحه والسلامه باذن الله، والسلام عليكم.